السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا محاولة سرقة كبش بواحد الطريقة اللي ما فيها لا شفقة لا رحمة. شوفوا هذا المجرم شنو غادي يدير للكبش اللي غادي يبغي يسرقه. شوفوا معنا واحد المجرم شنو غادي يدير. غيطلع الكاميو اللي فيه الحواله، راه هو كيف ما كتشوفوا فيه. شوفوا شنو غيدير للكبش مسكين بدون شفقة وبدون رحمة. ها هو هنا راه طالع كيختار الحول، يشوفوا غيلوحو من الفوق. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة. شوف تهرس من يدو مسكين. والغريب في الأمر دابا صافي ما بقاش دايز في الذبيحة، راه تهرس. ولكن مول الكاميو غادي يشوفو من ال rétroviseur وغادي يهبط ليه. والغريب في الأمر ما غيدير ليه والو. ها هو هنا غادي يشوفو من ال rétroviseur، ها هو هبط ليه. شوف المجرم هرسو من يدو في الاخر ما داش وما بقاش حلال في الذبيحة. لكن الغريب في الامر ما دار ليه والو. هذا راه فحال هذا راه خصو يقتلو، خاصو يصيفطو للحبس. وشنو هو غيدير؟ غادي يمشي وغيبدا يعاون فيه فحال ما كاين والو، فحال ماشي هو اللي طلع فوق الكاميو، ماشي هو اللي لاح الحولي، وماشي هو اللي هرسو. هذه في الدار البيضاء. لا حول ولا قوة الا بالله. باش كتوصل بك فحال هكا كتعدى على حيوان، راه ما بقات لا شفقة لا رحمة. شوفوا كيعاون فيه بحال ما كاينه حتى شي حاجة، وفحال فاعل خير. ترى هاد كازا هادي راه ما